اجيو معايا نجربوا الماكلة في تايلاند من هاد السويقه الصغيرة مسمينها Thai Eatery، كاينه وسط مول. المهم نشوفوا شنو عندهم ونحاولوا ناخذوا شي حوايج اللي يكونوا حلال ونجربهم مع بعضياتنا. اول حاجة كنت لقيت هاد stand هادي، عندها الصراحة كتقلي غير داكشي ديال الحوت داكشي باش خديت من عندها. المهم هما دايرين بحال les croquets من بعد من ذقتهم، so خديت شوية شوية هكا باش نذوق، وهذا حتى نجلسوا في واحد البلاصة ونجرب معكم الماكله. وكان هاد stand هذا صراحة عندهم بزاف هذا، وكان حلال food، يعني تاخذوا اللي بغيتو بلا ما تخافوا. mais صراحة ما زعمتش عليه، ما شهانيش صراحة كاع. ومن بعد لقيت هاد stand هذا اللي فيه السوشي، فصافي لغيت كل شيء وقلت غناخذ زعما غنتغدى من هاد stand، غناخذ الماكلة منه. فخديت شوية شوية شويه، يعني وحيده وحيده. هما كانوا كيبيعوا بالوحده، كتجي كتاخذوا هذوك اللعيبات وكتهزوا نتوما شحال زعما محتاجين، وصافي في الاخر كيحسب لكم، لانه كيبيعوهم الوحدة والثمن ديالهم كان رخيص بزاف. ايو دابا جيت باش ناخذ باش ندوز، جيت ناخذ باش ناخذ ال lemonade اللي عزيز عليا بزاف، ولقيتهم دايرين هاد الاشهار، قلت والله تنصوروا لكم. هادي جابوها جديده، ال lemonade بالنعناع، والصراحة vraiment الاشهار ديالهم خدم وشجعني وشجعني انني ناخذ ال lemonade ديال النعناع. صراحة الاشهار so cute، قلت نصوروا لكم. وصافي صافي في الاخر ما خديناش lemonade العادية اللي مولفين كناخذو، خدينا هذه ديال النعناع، خدينا وحده وحده باش نقدروا ندوزو الغدا ديالنا. ودابا نمشيو نجلسوا باش نجربوا ال food together. هنا جينا جلسنا في واحد البلاصة تما، يعني كتاخذوا الماكلة اللي بغيتو، كاينه واحد البلاصة كتجلسوا فيها وكلوا في خاطركم، وكتلقاو فيها كلشي داكشي اللي محتاجين. وخديت هاد الحاجة اللي ما صورتهاش لكم، كانت روتي حتى هي كانت حلال عامرة ب chicken، بحال شي رغيفه صغيرة معمره بالدجاج، وعطانا معاهم دوك الخنيشات كان فيهم البصله والخيار، وكان معاهم حتى ال vinaigrette. المهم قلت نجربهم، الصراحة صدقوا زوينين، المذاق ديالهم زوين. صراحة جاوني بحال البسطيله بلا لوز وحلاوة، زوينين. ومن بعد توجهت صافي جبانه، قسمنا داكشي كاملين وتوجهت 7-11 ناخذ القهوة ديالي كحلة اللي ما كنقدرش ندوز نهاري بلا بها.